السلام عليكم الخوت، بخير، امور هانيه. سمحوا لي تعطلت عليكم شي شويه. احبكم في الله. اليوم بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا. بسم الله على بركة الله. واحد السلام عليكم. اليوم عندنا واحد السلعة عاوتاني جديده. سمحوا لي نحيد النظارات. اليوم عندنا واحد السلعة عاوتاني جديدة فيها اربعة الكوليات ديال التقاشر، تقاشر نصاصيين، قشرات نصاصيين، فيها اللوينات. عندنا فيها واحد 4 تاع الكوليات، فيها اثمنه مزيانه. غتلقاو الاثمنه ديالها في الصندوق ديال الوصف بالجملة وبالسقط. وكيوريكم هذيك النهار عندنا هذيك كيطول منها، هذه طويلة عليها. بالنسبة لهاد النصاصيه هذه راه فيها واحد الخدمة مزيانه نقية، الخدمة ديالها هانتوما تتشوفوا. هانت هاد القدم ديال التقشيره ها هو تيبان بوحدو، الصمته ديالها بوحدها، هداكشي مخدوم على حقو وطريقو. هاد اللوينات فيها العدد اللي بغيتي تاع العدد راه كاين. ومرحبا بكم وشكرا، ونتلاقاو ان شاء الله في شي سلعه اخرى جديدة. شكرا لكم. تنتمنى ان يكون هذا الفيديو عجبكم، وكي تنقول لكم ديما ما تنساوش خوكم باللايك والاشتراك في القناة، وشكرا جزيلا على حبكم. شكرا.